أصدقائي اليوتيوب عسلامتكم، أما توا باش نحكيكم في خصوص المباراة اللي وفات منذ قليل في الليغا الإسبانية للجولة الثانية بين فريق أتلتيك بيلباو ونادي برشلونة بالتعادل الإيجابي هدف مقابل هدف. لكن بالنسبة لي أنا نادي برشلونة نجم الفخر لأنه كان قريب أو أدنى باش يخسر هذه المباراة. لكن أهم شيء بالنسبة لي أنا التعادل جاء في طعم الانتصار لفريق البارسا، وأنا التعادل بالنسبة لي أنا عادل، لأنه فريق بلباو قدم مباراة كبيرة جدا تلت كامل مباراة. لكنه ما استغلش معناتها قتل المباراة في معظم الفرص معناتها اللي كان أضحى، خاصة في الشوط الأول، لأنه في الشوط الأول كان بيلباو أفضل تلت الشوط الأول، خاصة من ناحية الخطورة أمام دفاع فريق البارسا. لكن قبل كل شيء باش نحلوا المباراة. أما باش نبداو خاصة تحليل الشوط الأول. الشوط الأول حسب ما شفت اللي أفضلية لفريق بيلباو، خاصة اللي كان عنده ثقة في النفس، وحسيته هذا اللاعب هذا الفريق كان عنده رغبة أكثر من أجل كسب المباراة، خاصة لأنه فريق بلباو ما كانش يعتمد على الاستحواذ لكن يعتمد على أخطاء الوسط ميدان. فريق البارسا فريمون كان شبه غائب، خاصة على رأسهم بيدري وبوسكيتس، نظرا الى ديون كان على الاقل افضل واحد فيهم في الوسط ميدان فريق البارسا. لكن دفاع برشلونه عانى كبير برشا على مستوى امام هجوم فريق الباسكي اللي متكون فيه اناكي ويليامز وايكير مونيان. فريمون هذم زوز لاعبين قدموا مباراه كبيره جدا، خاصه اناكي ويليامز كان مصدر خطوره الدفاع لفريق البارسا، واليوم كان ينجم على الاقل يسجل هدفين، نظرا الى فريق الباسكي اتاحت له اهم فرصه في الشوط الاول، هي الكرة ضربت فوق العارضة. رغم سامحوني، ورغم ذلك البارسا أتيحت له الفرصة الوحيدة المهمة في الشوط الأول، أضحى بشكل غريب مع طريق مارتين براثويت بعد تمريرة من طبق من لاعب ممفيس ديباي اللي تجاوز لاعبين فريق بلباو. لكن براثويت العاقل الوحيد العاقل فيه في هذه الفرصة كانت غياب اللمسة الأخيرة وغياب التركيز التام. يعني فرصة بأقل غرابة كانت شبكة فارغة جملة كان ينجم يسجل فيها الهدف الأول. لكن بعد ذلك فريق بلباو كان ضاغط على دفاع البارسا تيلت الشوط الاول، رغم انه البارسا استحوذ على الكره تيلت الشوط الاول لكن ما كانش مخطر برشا. رغم ذلك الفرصه فقط لاضاعها كان مارتين براثويت. لكن كما قلت لكم فريق بلباو ما تعمل الشوط الاول كبير برشا، وكان على الاقل ينجم يخرج متقدم هدفين. لكن كانت نقصته التركيز ونقصته اللمسه الاخيره، خاصة كما قلنا الكرة الوحيدة الأهم زاد اللي إذا جاته بلباو هي كرة على العارضة، نظرا إلى دفاع برشلونة كان في معاناة كبيرة برشا. كان اختبار جدي لهذا الفريق البارسا، خاصة نعرف اللي رونالد كومان ما غيرش تشكيل ربح بها الجولة الفارطة، خاصة الجولة الأولى. لكن التركيبة الدفاعية نتاع البارسا اليوم كان تعب برشا، خاصة اللي شفنا سيرجينو ديست ما ساندش ما ساندش زملائه في الهجوم، وخاصة التغطية الدفاعية ما كانش موجود فيها، نظرا لفريق الباسكي بلباو كان مركز كثير على جهة سيرجينو ديست. رغم الخطورة اللي أتيحت له فريق بلباو كان نجم يخرج متقدم طيلة الشوط الأول. لكن أهم شيء نتيجة تعادل 0-0 الشوط الأول، لكن نتيجة تعتبر إيجابية للبارسا، لأنه كان في معاناته الشوط الأول فريق بلباو كان يستحق ياخذ أسبقية على الأقل 2-0. باقي الشوط الثاني، الشوط الثاني نفس الشوط الاول، فريق بلباو دخل بالضغط كبير برشا على الدفاع برشلونه ما تحط له معظم الفرص حتى لين جات كره ثابته عن طريق ركنيه سجل فيها الهدف الاول. هدف اسبقيه مستحقه لفريق بلباو رغم تقدمه في المباراه. فريق بلباو تحط له كان ينجم يقتل المباراه، يعني الفرصة اللي أضحى لاعب إناكي ويليامز هكاكا في بالي ولا إيكير مونيار ما تتصدرها حارس نيتو، خلى برشلونة عنده فرصة عنده أمل ليه باش يرجع في المباراة. لكن رغم ذلك المدرب كومان أجرى معظم التغييرات، خاصة خروج براثويت، دخول لاعب يوسف ديمير، ودخول سيرجي روبرتو مكان بيدري. معناتها نرى التغيير كان في محله انهم زوز لاعبين ما كانوش في مستواهم اليوم. رغم ذلك زاد جريزمان اللي تمنيته يتم اخراجه، لكن كومان خلى ابقاء في المباراه رغم انه ما كانش في مستوى اليوم. نظرا ذلك بعد التغيير اللي قام به نادي برشلونه مستوى الفريق تحسن. بعد ذلك جات له فرصه بتاع التعادل سجلها لاعب من فيس ديباي، هدف كان مستحق
في العودة في نتيجة مباراة، لأنه ديباي بالنسبة لي أنا كان أفضل لاعب في برشلونة اليوم، كان مصدر خطورة زاد كيف على دفاع الباسكي. لكن اليوم ديباي ما كانتش عنده مساندة كبيرة برشا في وسط ميدان فريقه، خاصة والمهاجمين اللي معاه كيما براثويت وغريزمان ما كانوش في نهارهم اليوم. لكن ديباي عمل كل شيء اليوم ورجع برشلونة في النتيجة. ورغم ذلك حسيت اللي بيلباو بدنيا بدا يتراجع بعد ما قبل هدف ترسيلو بيلباو وخر التالي برشا، حسيته رغم تراجع بدني على الاقل يحافظ على نتيجة تعادل ولذلك نجح فيها. رغم انه برشلونة اتيحت له فرصة متاع مهمة الفوز في مباراة، لكن ديباي غابت عليه اللمسة الأخيرة، ما حلفلوش الحظ باش يسجل هدف ثاني، كرة مشات بجنب القائم. رغم ذلك اللي الفريق البرسا معناتها عندي انا بالنسبه لي أنا ربح نقطه خير من خسر، لانه نجم الفخ، لانه بيلباو بالنسبه لي انا كان ينجم يربح المقابله هذيا. رغم ذلك الشوط الاول معناتها كان ينجم يسجل بيهم هدفين يكون معنوياته نتاعو فريقه مريحه. رغم ذلك برشلونه عمل مهم ما خسرش في المباراه، لكن نادي برشا عليه راجع حساباته، خاصه وسط ميدان فريق اليوم كان ثقيل برشا، خاصه على راسهم الكابتن فريق بوسكيتس اليوم كان شبه غائب على ضغط على دفاع الخصم. وخاصة اللاعب بيدري حسيته هذا اللاعب يعاني من ارهاق، ومفروض هذا يتم إراحته على الأقل أسبوعين أو حتى 3 أسابيع ونصف، نظرا اللي سمعنا كومان خلال تصريحه في ندوة صحفية في الأمس يطالب من لويس إنريكي بعدم استدعاء لاعب بيدري خلال المباريات بتاع كما نقولوا جورديت فيفا، لأنه الأسبوع القادم باش يكون الجولة القادمة كآخر جولة بعد باش يجي التوقف الدولي. رغم ذلك اللي بيدري يستحق ياخذ راحة، ليونو كان من أكثر اللاعبين شاركوا في معظم المباريات مع فريقه، حتى مع منتخب في اليورو أو حتى مع منتخب الإسباني في الألعاب الأولمبية. لكن اليوم حسيت اللي وسط ميدان تاع برشلونة باش يكون عنده اختبار جدي هذا العام، نظرا اللي شفنا صعوبة المهمة صارت له اليوم أمام بلباو، خاصة اندفاع الفريق اللي باش يفقد إيري غارسيا في المباراة القادمة مع الحصول على الطرد، وكان أنقذ برشلونة معناتها بقبول هدف الثاني بعد راس اللي قام به اللاعب الشاب نيكو ويليامز في اتجاه الحارس. لكن إيري غارسيا أنقذ فريقه من هدف محقق وحتى من هزيمة. لكن أهم شيء برشلونة نجم الفخ وخرج بنقطة إيجابية، لكن فريق بلباو فريق قدم مباراة كبيرة برشا وأداء محترم جدا. لكن فريق برشلونة كما قلت لكم عليه يراجع حساباته، لأنه ما زالت له معظم مباريات صعبة. لكن حسب اعتقادي صفقة ديباي باش تكون صفقة رابحة جدا 100%، لأنه لاعب عنده إمكانيات كبيرة برشا. لكن نتمنى على كوماني أن يعيد هذا اللاعب ديباي إلى مركز جناح، وبراثويت إلى مركز رأس حربة، لأنه براثويت يكون جيد على مستوى قلب هجوم صريح. أما بالنسبة ديباي يكون مصدر خطورة أكثر على مستوى الجناح، نظرا أنه يمتاز على مستوى الاختراقات وخاصة على مستوى كرات العرضيات، ويسبب معظم مشاكل الدفاع الخصم. لكن قبل ذلك المهم البرسا نجم الفخ، و برافو لفريق اتلتيك بلباو على الاداء اللي قدمه اليوم. باهي، كان عجبكم هذا الفيديو تنجموا بارتاجيوه ديريكتومون على الفيسبوك نتاعكم او على الانستغرام، وين يحب يشارك معايا في قناه اليوتيوب الجديده نتاعي هذايا يعمل ابوني ديريكتومون، فاهلا وسهلا مرحبا بي. اما تومش نقول لكم ان شاء الله ليلتكم زينه، تصبح خير.